هكا غدوه ان شاء الله الماتش يبدا هكا. شوفوا العلم تاعنا شحال شباب. خاوتي خاوتنا، اخر التحضيرات راهم في ملعب كانساس سيتي، راهم يوجدوا الغدوه ان شاء الله خاوتي، باش ما تصرا حتى غلطه. خاوتي عليك تشوف العلم تاعنا شحال شباب، اقسم بالله غير شباب. دوك ما فهمتش اذا كي العلم تاعنا نحبوه ولا شباب هو صح. انا والله غالبا لي شباب، كي نشوف هكا العلم تاع الجزائر مع en face الارجنتين في Coupe du Monde، الفخر الفخر عليك، تحفة فنيه. Message les supporters تاعنا، خاوتنا les supporters تاع الارجنتين جايين بقوه، و déjà هما كاين 10 ملايين ارجنتيني عايشين في الامريكان، 10 ملايين. ديروا حسابكم، كي les supporters كي les joueurs، على بالي بلي تقدروا لها تقدروا لها. حنا في les matchs هادو الكبار نكونوا حنا الاولين. Les supporters تاعنا نتوما شوية ما يتغلبوا، راح يكونوا هما بزاف، حنا شوية نغلبوهم. Les joueurs دخلوا بالقلب وبالحراره، فيها خير ان شاء الله l'équipe. تحياتنا ليكم.